السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا في لابارتي دو ديال مبرهنة طاليس. اليوم غنشوفو لو ريسيبروك دو تيوريم دو طاليس، مبرهنة طاليس العكسية. غادي نشوفو علاش كتصلح هاد مبرهنة طاليس العكسية. أول حاجة كنا شفنا في مبرهنة طاليس العكسية، شفنا في الحصة الماضية باش نعرفو لا ديفيرونس اونتر لو تيوريم دو طاليس العادية ومبرهنة طاليس العكسية. مبرهنة طاليس اللي شفنا الحصة اللي دازت، قلنا لا كونديسيون الأولى هي استقامية النقط. استقامية النقط هاد النقط الاستقامية ديالهم بثلاثة، كذلك هاد النقط ديال هاد المستقيم A M C. متفقين؟ الكونديسيون الثانية هو يكون هاد المستقيم يوازي هاد المستقيم AN كيوازي لينا مثلا BC. هادشي راه ديال الحصة الماضية، هادشي اللي كنشرح دابا، باقي ما دخلناش المبرهنة الطاليس العكسية باش نعرفوا الفرق. هاد جوج شروط باش نوصلو مبرهنة الطاليس اللي كتقول لينا ام ان لا ام بي. التقاطع هنا يعني ام لا تبقى تعاود. اللي تبع معايا لا فيديو اللي درت على مبرهنة الطاليس غيفهمني علاش كنهضر. نحطو ام هنا، الوغ ام ا لا ام سي كتساوي لينا ان ا على بي سي الوغ جوج شروط كونديسيون كونديسيون دو باش نتوصلو لمبرهنة الطاليس المباشرة. الوغ الحصة ديالنا اليوم غادي نشوفو مبرهنة الطاليس العكسية. شنو كنقصدو بها؟ حتى هي فيها دو كونديسيون باش كتحقق. لا كونديسيون الاولى خاص هاد ام ان، تابعوا معايا، هاد ام ان على ام بي تكون كتساوي ليا ام ا على ام سي. هذه هي لا كونديسيون الاولى. لا كونديسيون الاولى دوزيام كونديسيون هي استقامية النقط. ديما خص تكون عندي استقامية النقط، لالينيومون دي بوين، استقامية النقط. متفقين؟ هاد باش كنوصلو الهدف عندنا هنا هو نوصلو العكس، نوصلو للتوازي. نثبتو بان ان كيوازي لينا بي سي. خصنا نثبتو الهدف ديالنا هو نوصلو من مبرهنة الطاليس العكسية هو نثبتو التوازي ان كيوازي لينا بي سي. يعني هنا الانطلاقة كنثبتو استقامية النقاط و خاص يكون عندنا التوازي عاد باش نقولوا مبرهنة الطاليس المباشر. حسب مبرهنة الطاليس المباشرة سولون لو تيوريم دو طاليس عندنا هادي كتساوي هاد لو غابور كيساوي هاد لو غابور. باش نحسبوا مثلا عندنا شي ضلع ناقص. المهم شفنا الحصه اللي دازت، لا فيديو اللي داز شفنا هادشي. المهم في هاد لا فيديو غادي نشوفوا هاد الشرط ويتحقق لنا هاد الشرط باش نثبتوا بان هاد المستقيمين متوازيين. متفقين؟ اذا عندنا هنايا سي لا كونديسيون الاولى هاد ام ان على ام بي كتساوي لينا ام ا على ام سي ام ا على ام سي ياك. تحقق لنا الشرط الاول. الشرط الثاني شنو هو؟ لي بوين، هاد لي بوين ام ان بي. هاد لي بوين باش تحافظوا على لوغدغ ديالهم الترتيب حاولوا تاخذوا من هنا ام ان بي نقط ام ا سي باش تفهموا الترتيب ديال النقاط.
غنقول لكم كيفاش. بدينا هاد التقاطع هنا ياك، هذا التقاطع هنا غنطلقوا من ام، طلعتي لان غتهبط لبي. تابع معايا، ام طلعتي لان، ام طلعتي لان، ام بي، ام هبطتي لبي، حتى هنا نفس الطريقه طلعتي هنا حتى ملي ننتقلوا للمستقيم الثاني ام غطلع الأ، ماشي تبدا هي بام بي، ماشي تبدا لي بام سي وغتطلع الام بي ا، خاصك تبدا ام ا على ام سي. داكشي درنا هنا ام ا على ام سي. لوغدغ راه مهم، الترتيب راه مهم، خاص يكونوا نلقاو الاستقاميه ديال النقاط ونفس الترتيب ديال النقاط. مثلا الا جيتي درتي هنا ام على ام ان على ام بي ودرتي هنا ام سي على ام ا، هنا راه غادي يكون مشكل. متفقين؟ يعني نقولوا لي بوين نقط ام ان، ام ان بي، ام ان بي، اي لي بوين ام ا سي، ام ا سي، ام ا سي، ام ا سي شنو سون اليني مستقيمية. هاد النقط ام ا ان بي و ام ا سي سون اليني. متفقين؟ كنقولوا بلي اليني دون مستقيمية، اليني dans le même ordre، dans le même ordre، في نفس الترتيب. هاد النقط مستقيمية اليني في نفس الترتيب dans le même ordre، في نفس الترتيب. مزيان. شنو في الاخر؟ ها هما توفروا لنا جوج شروط. الشرط الاول انهم كيتساواو ام ان على ام بي تساوي ام على ام سي، والشرط ديال الاستقاميه وفي نفس الترتيب. قلنا نحافظوا على نفس الترتيب ديال النقط. موراها كنقولوا دابخي لو ريسيبروك، حسب مبرهنات طاليس العكسية بالعربية. لو ريسيبروك هي عكسية. ريسيبروك du théorème du Thalès شنو كنستنتجو من مبرهنات طاليس العكسية؟ بأن ا ان كيوازي لينا بي سي. هذه هي مبرهنات طاليس العكسية. هادشي كامل باش نوصلو باللي هاد المستقيم كيوازي لينا هاد المستقيم، كيوازي لنا بي سي. هاد المراحل كاملين خاصنا نمروا منهم، خاصنا نذكروا بلي دابخي يعني هادي منين جبناه من مبرهنات طاليس العكسية، انطلاقا من التساوي ديال هاد لي دو رابور واستقامية النقاط في لو ميم اوردر. d'après le réciproque du théorème du Thalès AN كيوازي لينا بي سي parallèle avec بي سي. تحذير، راه الا مشيتي عطاوك تمرين بحال هذا وعطاوك شي شكل يقدروا ما يعطيوش لك بحال هذا. كي راه عطيتك الكونسيبت، الا فهمتي الدرس جيدا والتطبيق والتمارين اللي غديروا من بعد في لي فيديو الجايين، الا لقيتي هاد لي دو رابور متساويين ياك وما توفرش لك الشرط ديال استقامية النقط، مثلا كان عندك ما كانش عندك لو ميم اوردر، فهاد الخاصية ما غتطبقش، ما غاديش يكون عندك متوازي، ما غاديش يكون عندك توازي هنا، الوغ ما غتطبقش هنا الخاصية ديال مبرهنات طاليس العكسية. هنا ما كايناش، هنا ما يكونش عندك توازي. متفقين؟ راه ماشي بالضرورة يقدر يخرج لك هذا كيساوي هذا ولكن ما متوفرش الشرط الثاني. غير شرط واحد اللي ما توفرش في هادو فما كنهضروش هنا على المبرهنات الطاليس العكسية. متفقين؟ غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون
عندنا application هنا sur la figure ci-contre les points I, A, C. Les points I, A, C sont alignés ainsi que les points I, B, D. هادو مسهلين علينا. الوغ هنا قالوا لنا بلي لي بوين اي ا سي شوف لوغدا بداو ب اي عاد تابعها ا عاد سي متفقين. ملي غنجيو نديرو دوك لي رابور اش غنديرو غنبداو بالترتيب اللي عاطينا ثم اي بي عاد دي. الوغ هنايا كاين لوغدر هنا محافظين على نفس الترتيب. démontrer que les droites AB AB et CD et CD sont parallèles. هنا قلنا بينو بلا لي droites A B و C D راه متوازيين. الوغ هنا شنو غادي نستعملو؟ غنستعملو مبارهنة طاليس العكسية لو réciproque du théorème de Thalès. الوغ هنا خاصنا جوج ديال لي كونديسيون جوج شروط هاد لا كونديسيون الاولى و لا كونديسيون الثانيه. مزيان نشوفو لا كونديسيون الاولى واخا في التمارين تقدروا ما ديروش هاد بحال هكا غير باش تعودوا عليها باش تعرفوني كنهضر على لي كونديسيون من الاولين. الوغ هنا انا غادي ناخدو لو رابور الاولاني شنو غنديرو اي ا عندنا التقاطع هنا يعني غنديرو هنا اي ا علاش على اي سي على اي سي شحال كيساوي لينا اي ا اي ا 5.4 شحال كيساوي لنا اي سي 9 عندنا اي ا على اي سي الا حسبتو بكالكولاتريس 5.4 على 9 هي 0.6. اي لو رابور الثاني اللي تنقلبوا عليه حسبنا اي ا على اي سي نحسبوا دابا اي بي على اي دي اي بي على اي دي. اي بي شحال كتساوي اي بي 7.5 7.5 اي دي 12.5 12.5 إلا قسمتي في كالكولاتريس 7.5 على 12.5 هي 0.6. الوغ لاحظوا هنايا ان النتيجة هنا 0.6 إيكالا 0.6. دونك هنا هاد لو رابور تحقق. هاد الشرط ديال اي ا على اي سي كيساوي لينا اي بي على اي دي كيساوي لنا 0.6. الوغ الشرط الاولاني تحقق. غنشوفو الشرط ديال الاستقامية. الشرط ديال الاستقامية محقق من الاول. ثانيا عندنا لي بوين I A C E I B D. ركز حبس لا فيديو وشوف هاد اي بي دي في كاينين وشوف لوغد الترتيب ديالهم سون مالهم سون اليني مستقيمين سون اليني دون لو ميم اوردر في نفس الترتيب. مزيان دابا عاد نهضروا على الاستنتاج ديالنا لا كونكلوزيون دو d'après le réciproque du théorème de Thalès on conclut que AB parallèle avec CD. كونو تبتنا بلا AB باراليل مع CD. متفقين؟ غنكون وصلنا للنهاية
ديال لا فيديو ديالنا. كنتمنى تكونوا استوعبتوا مزيان الدرس ديال لو تيوريم دو طاليس. هاد الدرس راه مهم و تيتحط في الامتحانات ديال الموحد. كنتمنى نكون ساعدتكم. النصيحة اللي نقدر ننصحكم هي انكم ديروا بوز لا فيديو، لابليكاسيون تنجزوها بوحدكم باش ديروا ليفالياسيون راسكم، يعني تشوف راسك النيفو ديالك فين وصل من خلال المتابعة ديالك لا فيديو والشرح، عاد تشوف التصحيح. متفقين؟ كنتمنى تكونوا تبعتوا معي جيدا الدرس وفهمتوه. إلى اللقاء.